السلام عليكم طلبة وطالبات، ان شاء الله اليوم جيت فيديو جديد. ان شاء الله غنشوفوا فيه بوتونسيال فيني دو بروفوندور. ان شاء الله يعني هاد لاشين الا كانت تستافدوا منها، يعني بارطاجيوها مع صحابكم وفي لي جروب اللي عندكم كاع ديال لي فاكولتي. اي واحد عنده شي فاكولتي ولا شي جروب يبارطاجي فيه باش تعم فائده. واللي شاف اي فيديو يدير جيم وكومونتير باش الفيديو كيطلع كيشوفوا بزاف ديال الناس. ان شاء الله قبل ما نبدا هاد البوتونسيال فينو دو بروفوندور غندير واحد رابيل ديال ليكواسيون دو شرودينغر. ليكواسيون دو شرودينغر نديرها فيها يتشرحها، نعاود نشرحها ماشي مشكل. دونك ليكواسيون شرودينغر قلنا كتكون عندك واحد ليطاب سي ديما في الكوانتيك كميزيروها بواحد لا ميطونيه اش كتعطينا دي زينيرجي او ان، تعطينا لي او ان. دونك غتكون عندك اش فوا بسي ايكالا او ايكالا او بسي. طري بيان. دونك باش نلقى ليكواسيون شرودينغر يعني ا ليطا ستاسيونير حيت كاينه ليطا طومبوريل، دونك انا كنقلب على ايطا ستاسيونير. دونك غندير واحد لا بروجيكسيون، نديرو واحد لا بروجيكسيون سويفون اكس، سويفون اكس. هي في لا بروجيكسيون قلنا ما كنضربوش في الكيت، كنضربو في البغا. دونك الا درنا لا بروجيكسيون يعني غنضربو في الكيت ديال اكس فوا اش فوا بسي ايكال، ضربنا هنا في اكس هنا نضربو في اكس، دونك كتعطيك هي اكس او فوا لو بسي. تري بيان. دونك اش شنو كنعرفو على اش؟ سي اون انرجي توتال. اش قلناها سي اون انرجي بحال هي الانرجي ميكانيك اللي قرينا في كلاسيك اللي هي بي كاري سور دوزيام بلس واحد يعني انرجي بوتونسيال كنسميوه في لا فيزيك كوانتيك هي في دو ار. غير هنا عندنا لاكس يعني اكس، دونك عندنا الفاريابل هو اكس. دونك اش غنعوضوها تعطيك هي اكس فوا بي كاري سور دوزيام بلس في دو اكس هادشي كامل فوا لو بسي ايكال لينيرجي كتكون كونستانت يمكن لها تخرج، هذه كونستانت يمكن لها تخرج. دونك كتعطيك او اكس فوا لو بسي. دونك غندير لكم واحد رابيل خصكم تكونوا عارفينو، هادي راه ديجا قلتها. دونك ملي كتكون عندك واحد اون جينيرال ار فواحد البسي، شنو كتعطيك هادي؟ كتعطيك بسي دو ار، بسي دو ار. باغ اكزومبل الا قلت لك ايغريك فوا بسي شنو غتقول لي؟ غتقول لي هي بسي دو ايغريك. الا قلت لك اكس فوا بسي غتقول لي هي بسي دو اكس اون جينيرال. دونك هادو خصكم تكونوا عارفينهم. دونك هنا هادي غتولي شنو؟ غتولي بسي دو اكس، يعني لا فونكسيون دوند هي بسي دو اكس. باش تعرف كيفاش كنمروا من الفيكتور للفونكسيون، هنا كنمروا من فيكتور الى فونكسيون نديرها فيكتور. دونك دابا هنا غنشر شنو غنجي ندير؟ غندير اكس مع هادي بسي، دونك غتعطيك اكس مع بي كاري سير دوزيام مع بسي. تري بيان. بلس اكس في دو اكس مع بسي ايكالا او بسي، او بسي دو اكس، او بسي دو اكس. تري بيان. دونك خصكم تنتبهوا لواحد القضيه. دونك هذه شنو هي؟ لامبيلسيون مع اكس. ملي كتلاقى لامبيلسيون مع اكس ميمكنش ليا تخرج ليا هذه، تقول لي تخرجها لا، ما عندهاش علاقه. مي هذه كاينه علاقه في اون فونكسيون دو اكس، يعني عندها علاقه، يمكن لك تخرج هذه فاسيلمون. دونك هذه بلا بغيتي تخرج هذه، دونك شنو عندك؟ بي شحال كتساوي؟ يعني بي شحال كتساوي الا درتي يعني اكس فوا بي كاري، يعني الا درتي شديتي اكس مع بي مع بسي، هادي شنو غتعطيك؟ هادي قلنا بي هي موا اي اش بار فوا نابلا، ولا هي موا اي اش بار نابلا. شنو هي لا ديريفي سور لا ديريفي دو اكس بسي دو اكس، حيت هادي ملي غتخرج غتولي اكس مع بسي اللي هي بسي دو اكس. دونك هنا الا قلت لك بي كاري يعني غنديرو لو كاري هنا. الا قلت لك اكس مع بي كاري مع بسي، دونك غتخرج هادي غتولي لك موا اي اش بار او كاري هي موا اش بار كاري، موا اش بار كاري. غتدخل دابا هادي دونك غتولي هي بسي دو اكس.
دونك هذه شنو غتولي؟ هذه غتولي لك هي موان اش بار كاري سور دوزيام. عاد دابا هذه غتدخل ملي كنخرجوها بهذه عاد تدخل اكس مع بسي غتولي هي بسي دو اكس بلس. دابا هذه قلنا في دو اكس عندها علاقه باكس يمكن لا تخرج، يعني في دو اكس فوا لو بسي دو اكس ايكال او بسي. دونك في الاخير شنو غادي دير؟ هنا نسيت واحد القضيه، هنا بي قلنا كتعطينا لا ديريفي بارابور اكس. هنا عندنا بي كاري، هنا نسيت لا ديريفي او كاري سور لا ديريفي دو اكس او كاري دو بسي ولا لابلاسيان دو بسي. دونك هنا غتكون لا ديريفي كاري سور لا ديريفي دو اكس او كاري دو بسي دو اكس. دونك فينالمون غتلقى يعني ليكواسيون دو شرودينغر بسي دو بوين دو اكس، حيت هذه هي بسي دو بوين غنضرب في موان دوزيام سير اش بار كاري وغنقلب هادو ملي غنجيب هادي لهنا، يعني غتولي هي بليس دوزيام سير اش بار كاري او موان في دو اكس فوا بسي دو اكس ايكال ا زيرو. دونك هادي هي باش غنبقى نخدم باش ما تبقاوش تقولوا لي منين جبتي هادي. ملي غنبدا نخدم في لي ريجيون ما تقولش لي منين جبتيها. دونك راه انا شرحت دابا كيفاش وصلت ليها. دونك على حساب الا سماها في التمرين في لا فونكسيون دونت لا سماها في غدير فيه. انا اون جينيرال يعني شرحت بسي. دونك نمسح دابا هادشي. نتمنى هاد الديمونستراسيون تكون واضحه. دابا ندوزو البوتونسيال ديالنا اللي هو بوتونسيال فيني دو بروفوندور. بوتونسيال فيني دو بروفوندور كتكون عندك في دو اكس، حيت هو في نهار ليكزامان ما غيعطيهاش مرسومه، غيقولك رسم حيت الشكل عليه النقاط. دونك ملي غتكون عندك اكس كومبري اونتر موان ا سيغ دو و ا سيغ دو، ولا غنكتبها بطريقه اخرى في دو اكس كتساوي موان في زيرو سي اكس كومبري اونتر موان ا سيغ دو و ا سيغ دو زيرو ايور. دونك اش كتعني هادي؟ غنجيو البوتونسيال ديالنا غنرسموه. بوتونسيال يعني x en fonction de v de x. x en fonction de v de x. بلاتي الحاجه اللي خصكم تنتبهوا ليها في البوتونسيال فيني، هنا كاينه موان ا سيغ 2 ا سيغ 2. تقدر تكون موان ا تقدر تكون موان ا سيغ 4 ا سيغ 4، حيت هو في النهار الامتحان ما غيحط لكمش بحال هادي كوبي كول، ولكن يعني نفس لا لوجيك اللي كنخدموا به، نفس لا لوجيك. دونك موان ا سيغ 2 نفترضوا كاينه هنا ا سيغ 2. تري بيان. قلنا البوتونسيال ملي كيكون محصور في هذا المجال شحال كيساوي؟ موان في زيرو. موان في زيرو نسموها بالاحمر، نديرو هنا موان في زيرو هي هذه. دونك هذه هي موان في زيرو. زيرو ايور يعني من غير هذا المجال، ايور هي من غير هذا المجال زيرو، يعني هاك هنا زيرو وهنا زيرو. دونك الا لاحظتوا دابا في البوتونسيال فيني دو بروفوندور شحال من ريجيو كاين؟ اول حاجه شوف دابا غنقول لك حتى نهار الامتحان كيفاش تربح النقاط. كاينين 3 ريجيون، كاينه لا ريجيون 1 بحال البيوتا، لا ريجيون 2 حيت كل ريجيون كاين عندك واحد لا فونكسيون دونت، لا ريجيون 3. تري بيان. دابا بقات لنا لينيرجي فين غتحط؟ لينيرجي كتكون يقدر يحطها لك وي نورمالمون خصو يحطها هنا فين كاينه لا لوجيك، هنا او. دونك او تما الحاله ديال او اول حاجه فين جات لتحت، يعني او نيجاتيف اول حاجه. ثاني حاجه او راها سوبيريور موان في زيرو. لاحظتوا او سوبيريور موان في زيرو امبليك ان او بلس في زيرو بوزيتيف. دونك هادو هما المعطيات اللي عطاهم لك في نهار الامتحان غنشتغلوا عليهم دابا. دونك نبداو بلا ريجيون 1. لا ريجيون كل ريجيون غتحدد لي لا فونكسيون دونت شحال كتساوي. ريجيون 1 انتبهوا معايا ما تحفظوش، انا نقول لكم فاهمه. دونك لا ريجيون 1 شنو عندك هنا؟ عندك في دو اكس ديالها شحال كتساوي صفر. في لا ريجيون 1 في دو اكس ايكال 0 ما كايناش، ها هي باينه هنا 0 كاين.
دونك ليكواسيون شرودينغر à l'état stationnaire كيفاش غتكتب في هاد لا ريجيون؟ قلنا هي نسميوها في، هنا كاينه في 1 دو اكس، هنا في 2 اكس، هنا في 3 دو اكس. دونك غتكون عندك في 1 2 بوين دو اكس بلس 2 سور اش بار كاري فوا او، حيت في دو اكس ايكال 0 فوا لو في 1 دو اكس ايكال 0. انتبهوا معايا واحد الحاجه ديما كنديرها درتها بالباغيير. دونك شنو كنمشي ندير انا؟ شوف، ما كاينش تقدر دير لي زيكواسيون ديفيرونسيال وهادي، كاين عندك جوج حوايج، سوا هاد لو تيرم اللي تكون لاصق فيه غيكون بوزيتيف سوا نيجاتيف. الا كان بوزيتيف تتكون اونط، كانت نيجاتيف تتكون فونكسيون. دونك هاد لو تيرم هذا كيفاش داير؟ هذا نيجاتيف، علاش؟ حيت او نيجاتيف. دونك هادي سي اون فونكسيون، هادي سي اون فونكسيون. دونك خصنا نردوا البال. دونك كيفاش غتكتب في 1 دو اكس؟ نيشان غتكتب هي على شكل ا اكسبونونسيال رو اكس بلس ا بريم اكسبونونسيال موان رو اكس. رو ولا واحد ثابته فوا اكس. دونك ملي كتكتب هذه، بما ان عندنا قلنا في لا ريجيون 1 في سي اون فونكسيون، دونك معرفه بلي ليميت، دونك غنديرو كونديسيون او ليميت، يعني غنديرو كونديسيون او ليميت. كونديسيون او ليميت. دونك لا فونكسيون في 1، لاحظوا معايا، شوف الفهامه ما تحفظش، ماشي تحفظها ديما. في 1 فين كاينه؟ هاد في 1 فين كتبان لكم؟ كاينه في موان لانفيني، حيت هاد البلاصه هادي راه ما محدوداش، موان لانفيني هنا. دونك شنو غنمشي نحسب؟ غنحسب لا ليميت كون اكس طون فير موان لانفيني ديال هذيك لا فونكسيون. دونك في 1 دو اكس شحال غتساوي لينا؟ الا حسبنا لا ليميت في موان لانفيني هنا غتبقى، ولكن هادي تعطي زيرو، هادي تمشي لزيرو حيت الاكسبونسيال موان لانفيني زيرو. دونك غتبقى لك هي لا ليميت اكس طون فير موان لانفيني ديال ا بريم اكسبونسيال موان رو اكس. هادي غتعطي بلس انفيني الا لاحظتوا، ولكن امبوسيبل في لا فيزيك كوانتيك الحاجه اللي كتعطيك، يعني واحد لا فونكسيون كتعطيك بلس انفيني ما عندهاش معنى، يعني غتكون ديفيرجون. دونك حنا بور كو هاد لا فونكسيون سوا نورمي خاص تكون هاد ا بريم il faut que ا بريم ايكال 0. هنا il faut que ا بريم ايكال 0، خصنا نعطيوها 0 حيت هي اللي كتبقى ديفيرج. دونك شنو اللي غتبقى؟ ا بريم قلنا كتساوي 0، دونك شنو غتبقى في 1 دو اكس ايكال ا اكسبونونسيال رو اكس. دونك عرفتي الا مشيتي خليتي هادي راه من مور خرج لك الحساب. ها في 1 دو اكس، دونك غنجيو لا ريجيون 2، غنجيو لا ريجيون 2. لا ريجيون 2 لا ميم شوز. شنو غنجي ندير؟ شنو عندنا لا ريجيون 2 في دو اكس شحال كتساوي؟ لا ريجيون 2 في دو اكس كتساوي موان في 0. تري بيان. دونك كيفاش غتكتب ليكواسيون دو شرودينغر؟ دونك غتكون عندك في 2 بوين دو اكس بلس 2 سور اش بار كاري او موان في دو اكس، موان مع هاد الموان تولي بلس، تولي او بلس في 0 فوا في 2 دو اكس ايكال 0. تري بيان. واحد الحاجه ما حطيناهاش هنا، افيك، هنا خصني ندير افيك، واحد افيك يعني هذه هي غو او كاري، يعني هذه هي غو او كاري ولكن موان غو او كاري هذه. علاش؟ حيت هاد لو تيرم نيجاتيف. دونك افيك غو ايكال شنو؟ راسين دو موان. غندير واحد الموان هنا، الا لاحظتوا غندير واحد الموان حيت هذه قلنا حطيناها هي غو او كاري، ميمكنش تكون نيجاتيف، الراسين خصو يكون بوزيتيف بعدا. هذه الا حطيتيها بوحدها بلا موان غتكون نيجاتيف، الراسين ما يمكنش يكون، يعني موان دوزيام او سور اش بار كاري. ضروري تحطوا هاد المعطيات باش تربحوا النقاط. دونك الا وصلتي غير لهادي راه يحط لك واحد 1 بوين، هنايا 1 بوين، هانتوما كتربحوا النقاط. دونك نجيو لهاد لا فونكسيون. دونك اول حاجه قلت لكم كنمشيو لواحد لو تيرم، لا لوجيك باش كنخدم هاد لو تيرم اللي مضروب فاش؟ في هاد في.
كيفاش داير؟ شوف عندك او بلس في زيرو هو هذا بوزيتيف، هذه بوزيتيف، دونك هذا لو تيرم بوزيتيف. الا كان بوزيتيف دونك في دو ما تكونش فونكسيون، يعني شنو تكون فونكسيون دوند يعني موجه، تكون عندك تما موجه. يعني هنا غتكون عندك غتكون عندك واحد داله اكسبونونسيال، هنا غتكون عندك واحد يعني واحد لا فونكسيون دوند، يعني تكون سيتي اون تما ما تكونش فونكسيون. دونك هنا شنو غنحطو واحد كا او كاري هي هذه، يعني كا ايغال راسين دوزيام سور اش بار كاري او بلس في زيرو. هنا حيت هذا بوزيتيف غيبقى كنحطو هذه هي كا او كاري، يعني كا ايغال راسين. تري بيان دونك نمسح هادو، نتمنى هادشي يكون واضح. دابا غنجيو، يعني دابا هادي قلنا اونت. الاونت شنو باش كتميز الاونت؟ كتميز عندها لانسيدون عندها الريفليشي. دونك لانسيدون هي اللي كتكون فيها الاي، يعني الفونكسيون ما كتكونش عندها الاي. دونك في 2 كي غتكتب في 2 دو اكس ايكال ا 2 فوا اكسبونونسيال اي كا اكس بلس ا 2 بريم اكسبونونسيال موان اي كا اكس افيك كا حطيناها هي هادي. هنا كنديروها مينيسكول. دونك هادي اوند هي اللي فيها لانسيدو، هادي كتسمى لانسيدو، وهادي الريفليشي. باش تفهموا شنو تيوقع الريفليشي. دونك لانسيدو دونك لا ريجيون 2 شنو تيوقع فيها؟ هانتوما باش تفهموا فهاد لا ريجيون 2 كتكون عندك هنا قلنا فونكسيون كتجي واحد الاوند، يعني كتكون عندك واحد الاوند انسيدون هي هذه. ملي كضرب في هاد البارير شوفوا معايا كاين واحد البارير كترجع ريفليشي. دونك هادو بجوج غيبقاو، هاي بجوجهم غيبقاو، ما يمكنش تحيد شي وحده. دونك هادي غتبقى هكا لا في 2 غتبقى بحال هكا. دونك غنجيو لفي 3 ساهل، خصك غير تحدي راسك. دونك ملي كتحطها دير على 1 بوين، هاهي عندك دابا 3 بوين باش نقول لكم بوتونسيال ساهل باش تربحوا فيه النقاط. يعني تحط غير بعد هادشي الاول ديالك تحطو صحيح، من بعد هذاك الكالكيل واخا تغلط الله يحفظ، نهار الامتحان بدا راك ضمنتي واحد 4 تمشي لي بوستي على 10 14، يعني عاد الدماغ يعني يمكن لك تجيب في الكوانتيك مزيان. دونك ندوزو لا ريجيون 3 ولا زون، كاين اللي يسميه زون 1 زون 2. هنا ريجيون 3. ريجيون 3 شنو عندنا؟ في دو اكس شحال كتساوي في دو اكس، يعني شحال كتساوي 0. دونك في 3 2 بوين دو اكس بلس دوزيام سور اش بار كاري فوا او عاد فوا في 3 ايكال 0. تري بيان. دونك ديما كنمشي لهذاك لو تيرم كيفاش داير نيجاتيف، هاد لو تيرم، وهاد لو تيرم هو نفسو الاولاني اللي في لا ريجيون 1 الا لاحظتو. هذا هو غو او كاري، يعني موان غو او كاري، هذا هو اللي حطيناه موان غو او كاري. دونك لا فونكسيون دوند يعني شنو غتولي في 3. الا بغيتي تزيد تكتب، انا في الاول ما كتبتهاش، غتعطيك موان غو او كاري فوا في 3 دو اكس ايكال 0 avec rho égale racine de moins 2m e sur h bar carré. دونك هذه كيفاش غتكتب؟ يعني لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون كي غتكتب يعني في 3 دو اكس غتكتب على شكل واحد ا 3. قلنا فونكسيون هذه سيتي فونكسيون اكسبونونسيال رو اكس بلس ا 3 بريم اكسبونونسيال موان رو اكس، على الاكسبونونسيال باش موان رو اكس. تري بيان. دابا ما غنحبسش، الا حبستي هنا راه مشكل. دونك تنجيو الكونديسيون او ليميت، لا كونديسيون او ليميت، حيت هادي سي اون فونكسيون معرفه بلي ليميت. كونديسيون او ليميت اش كنجي نشوف؟ لا فونكسيون دونت لا ريجيون 3. ها لا ريجيون 3 فين كاينه؟ واش كاينه في بليس انفيني ولا فين؟ كاينه في بليس انفيني، كايناش في موال لانفيني. غير باش تفهموا شنو تندير. دونك غنمشي نحسب لا ليميت كون اكس طون فير بليس لانفيني ديال في 3 دو اكس ونشوف شحال غيعطي.
دونك هذا غيمشي زيرو لا لاحظتوا، لا عوضناه هنا بليس انفيني. دونك غتبقى هذه هي لا ليميت ديال ا3 في ليكسبونونسيال او اكس، هادي بليس انفيني اكس طون فير بليس انفيني. دونك هادي ما عندهاش شي معنى في لا فيزيك كوانتيك. دونك il faut que هذيك ا3 خصها تكون تساوي زيرو باش تكون لا فونكسيون دونت سوا كونفيرجون. دونك الا حطينا ا3 ايكال زيرو شنو غتبقى في 3؟ دونك في 3 دو اكس باش تاخذ النقطه ديالك شحال كتساوي؟ قلنا ا3 ايكال زيرو غتبقى هي ا3 بريم اكسبونونسيال موارو اكس، وانت خديتي لو بوين ديالك، النقطه ديالك خديتيها هنا. ها 4 النقاط بالرسم بهذه هنا اون بوين. دونك فاسيلمون غنحبس الفيديو هنا، نتلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي باش نكملوا هذا البوتونسيال ان شاء الله. نتمنى لكم التوفيق ديما، يعني اللي يستافد من هذا لا فيديو يدير جيم يدير لايك، يعني يدير يعني هذيك اللايك ويدير واحد الكومونتير، الا ما فهم شي حاجه يديرها في الكومونتير، و حتى الا فهم يدير كومونتير يعني باش الفيديو كيطلع، وبارطاجي مع هاد لاشين باش توصل للجميع تعمل فائده للجميع. بون شونس، نتلاقاو في الفيديو الجاي.